ماكو صعب لما يكون الباسبورت مختوم بالمغامرة، ولما ترافقنا الضحكة والحب برحلتنا، ونكتشف وياكم أسرار صنعتها الطبيعة وقالوها البشر. تخيلوا أنه هذا المكان عمقه يوصل تقريباً 200 متر. 240 متر! نجرب بيها كل شي حلمنا بيه وتخيلنا. وقتوا ساعتكم على ساعتنا حتى تكون المغامرة مركبنا والتجربة رغبتنا والعالم وجهتنا. ويلا ويانا.